قبل أن تكبر المآذن في أرجاء المدينة وتصيح الله أكبر كبيرا، أردت أن أهنئك قبل التكبير وأقول كل عام وأنت بخير، كل عام وأنت معي حبيبتي. أكتب لك التهاني، أضعها لك بباقة عطر، وأعطر مرسالي إليك وأبعثها مع الطير. في العيد أردت أن أجدد قسمي، فكل عام وأنت تسرين بدمي، كل عام وأنا لك ملهم، كل عام وأنا بحبك ملزم. لا يا سيدتي، ليس كل عام بل كل يوم أعزف لك عزفا متناغم، وأكتب لك أحبك بقلمي. يا حبيبتي، في العيد تحتضن الأطفال ألعابها وترتدي ملبسا جديد والفرحة تملأ وجوهها، فأنا يا سيدتي كأني مثله، فرحا بك وفرحا بحبك، وأحتضن حب ملكة أهدتني قلبها، أعطتني الحب كل الحب وأهدتني مشاعرها. أحمد الرب كثيرا لهذا العطاء، لأنك أنقذت القلب من الفناء وأنتشلتيه من وحدته الصماء. فأنا يا سيدتي اخترتك من بين كل هذه النساء، وأحببتك كيفما أشاء، في الصمت، في البوح، في الخفاء. فكل عام وأنت معي يا سيدتي الحسناء.